ايه اخيرا المدرسه خلصت، اروح بقى عشان اكل انا واجيب حاجه حلوه بقى. ايه انت لا تعالى معانا. ايه ده؟ اجي معاكم فين؟ هو انتوا مين اساسا؟ تخافش ما تخافش، احنا مش هنعمل لك حاجه، دي ماما هي اللي بعتنا عشان نروحك بالعربيه عشان انت ما تروحش على رجلك ورجليك توجعك، فاهم؟ ايه ده بجد؟ هتروحوني بالعربيه؟ طب ماشي انا هاجي معاكم، بس هاتولي حاجه حلوه. طبعا هنجيب لك حاجه حلوه وهنجيب لك اللي انت عايزه، بس تعالى معانا بس. طب ماشي انا هاجي معاكم. بقول لك يا ابو كراس انا قلقانه. قلقانة من ايه؟ مش فاهم. مدرسه ابو كراس بقالها ساعتين طالعه والولا في الفيلا لسه ما جاش، مع ان كراس جه. لا لا لا، ما تقلقيش، ممكن يكون هو مدرسته بتتأخر عشان كراس في اعدادي وهو في ابتدائي، فممكن يكون بيتأخر او لسه قاعد مع اصحابه، ما اعرفش، بس ما تقلقيش ماشي. لا ابو كراس انا قلقانه، ما هم مدرستهم بتخلص مع بعض. اتصرف بقى، شوف لي حل، الورا راح فين؟ خلاص ما تقلقيش، انا هتصل لك بالمستر واسأله المدرسة خلصت ولا لسه. الو، ابو كراس، في ايه؟ ايه؟ المدرسة خلصت اساسا بقالها ساعتين، ما اعرفش انا ولا في الفيلا فين، كل العيال روحت، مش عرفني انا. طب ماشي، سلام. ها قول لي، قال لك ايه؟ بصراحة كده يعني هو قال لي ان العيال كلها روحت بقالها ساعتين وهو ما يعرفش في الفيلا فين. يا نهار اسود، الولد راح فين كده؟ لا انت لازم تتصرف وتشوفوا لي راح فين ويجيبوا لي هنا. طب ماشي، بس اهدي خليني اعرف افكر اشوف هعمل ايه عشان اشوف الواد ده راح فين. طب بقول لك ايه، ما تخلي الولد كراس يروح يدور عليه عند المدرسه، ممكن يلاقيه. طب ماشي، تصدقي فكرة حلوة، ماشي هروح اخليه يدور لك عليه دلوقتي. اصحى يالا. ايه يا بابا في ايه؟ ما تسيبني انام شويه، انا صاحي بدري عشان المدرسه اساسا. ايوه بقى، انا عايزك بقى تصحى عشان تروح تدور على اخوك اللي لسه ما رجعش من المدرسة لحد دلوقتي. ايه؟ ازاي يا بابا اخويا في الفيلا لسه ما رجعش من المدرسه لحد دلوقتي؟ ازاي؟ ايوه بقى، ما انا عايزك دلوقتي تروح تدور عليه عند المدرسة وتشوفه راح فين الواد ده. طب ماشي يا بابا، اروح ادور عليه. A few moments later. انت طالع في الفيلا؟ انت فين؟ طب انا هلاقي الواد ده فين؟ انت طالع؟ طب انا شكلي كده بدور على الفاضي. انت طالع في الفيلا؟ لو سامعني رد عليا. طب ايه ده؟ هو انت ايه اللي جابك هنا يا زميلي؟ انت عارف يا زميلي ان انا بعد المدرسه باجي هنا عشان اشوف اي عيل كده صغير اساعده اخد الشندوتشات. انت عارف يا زميلي الحاجات دي، بس انت ايه اللي جابك هنا يا زميلي؟ يا زميلي اللي انت بتقوله ده عيال اللي تثبتها. طب بقول لك ايه يا زميلي، ما شفتش اخويا عشان اخويا لحد دلوقتي لسه ما روحش. يا زميلي لحد دلوقتي لسه ما روحش اخوك؟ ازاي؟ صدقني يا زميلي زي ما بقول لك كده، اخويا لحد دلوقتي لسه ما روحش، عشان كده انا جاي هنا بدور عليه ولحد دلوقتي لسه ما لقيتهوش برضه. طب بقول لك ايه يا زميلي، خدها نصيحه مني ليك، اخوك اتخطف وش. ليه بس بتقول كده يا زميلي؟ تلاقيه روح، انا قاعد بدور عليه ما لقيتهوش، تلاقيه روح اهو. طب ماشي يا زميلي، بس انا شاكك ان هو اتخطف. طب بقول لك يا زميلي، عايز مني حاجه تانية عشان عايز امشي انا؟ لا مش عايز منك حاجه يا زميلي، بس انا اروح بقى عشان انا دورت على اخويا ما لقيتهوش، تلاقيه هو روح في البيت بقى. سلام يا زميلي. بقول لك يالا، انت متاكد ان الرقم اللي انت مديهولي ده رقم ابوك؟ انا متاكد ان الرقم ده رقم بابا، بس انتوا ليه واقفين على قدامي كده؟ احنا واقفين نحرسك اكيد يعني عشان ما تهربش. ايه الذكاء ده؟ اهدوا بقى، انا هروح اتصل بابو الواد ده اشوف هيدفع له فدية ولا لا. طب بقول لك ايه يا عمو الحرامي، طب لو بابا ما رضاش يدفع لي فدية هتعمل فيا ايه؟ ايه يالا يا عمو الحرام اللي انت بتقولها لي دي؟ انا مش حرام يالا، انا نينجا شرير يالا. اقول لك انا هعمل فيك ايه لو ابوك ما دفعش فدية؟ هخلص عليك اكيد يعني. ايه انت بتقول ايه؟ يا نهار اسود هموت. ما تقلقش، ممكن ابوك يدفع لك فدية. الو، ايه مين معايا؟ ايه رنجة شرير، قصدي نينجا شرير. عايز ايه؟ طب ايه؟ خطفت الولا؟ ايوه احنا خطفناه، ولو عايزه يرجع لك تاني هات نص مليون جنيه. يلا سلام. يا نهار اسود، عايزين نص مليون جنيه عشان يرجعوا لي الولا؟ طب انا هعمل ايه؟ انا معيش فلوس، شكلي هسيبه لهم بقى. قول لي بقى عملتوا ايه النهارده؟ بص يا زعيم، احنا خطفنا عيل كان مروح من المدرسة، قلنا له ان احنا نوصله يعني بالعربية عشان نضحك عليه وناخده، خطفناه واتصلنا بابوه قلنا له ان احنا عايزين نص مليون جنيه، بس هو لسه ما ردش علينا. هو انا كم مره لازم اقول لكم لما تخطفوا حد تموتوه على طول، ومش لازم تقولوا عايزين فديه والكلام ده عشان مفيش حد هيدفع فديه؟ ما احنا زعيم ما رضيناش نموته عشان هو عيل صغير، فاحنا قلنا نروحه لاهله تاني، بس قلنا لهم عايزين نص مليون جنيه عشان نرجعه لهم. لا انا ما عنديش الكلام ده، يلا روح قول لهم يموتوه. حاضر يا زعيم. انا زهقت، هو انا لازم كل ما اخطف حد اقعد اشوف اهله هيدفعوا له فديه ولا مش هيدفعوا له فديه؟ انا شكلي اسيب الشغلانه دي واروح اشتغل ابيع كشري ولا افتح مطعم، انا زهقت. الحق يا زعيم. ايه مالك فيه؟ وقلت لهم يموتوا الولا ولا لسه؟ لا يا زعيم، ما الحكومة عرفت المكان بتاعنا، بس انا مش عارف ازاي، واخدوا الولا وقفشوا واحد من رجالتنا يا زعيم. ايه ده؟ حصل ازاي ده؟ وانت كنت فين ساعتها؟ انا جيت يا زعيم عشان ابلغك عشان تلحق تهرب قبل ما يقفشوك. ايه ده؟ هما جايين هنا؟ طب يلا بينا نهرب بسرعه.
A few moments later. انت ازاي في الفيلا رجعت من عند العصابه كده؟ ده انا حتى ما دفعتلكش النص مليون جنيه اللي هم قالوا لي عليه. لا بابا، ما الشرطة جت اخدت العصابة. طب انت جيت هنا ازاي؟ عربية الشرطة يا بابا هي اللي جابتني لحد البيت هنا. طب كويس. طب ان الحكومه هي اللي روحتك البيت، علشان انا اساسا ما كنتش هدفع لهم النص مليون جنيه. اجيب منين انا نص مليون جنيه عشان ادفعهم؟ ايه يعني الحكومة لو ما رجعتش ولا كنت هتخليه مع العصابة وما كنتش تدفع النص مليون جنيه؟ يعني هتخليهم يموتوه؟ ايه مالك يا ام كراس متعصبه كده ليه؟ المهم ان ليفت رجع. ما هو اساسا اتخطف بسببك. اتخطف بسبب ازاي يعني؟ انا مالي. لو انت كل يوم كنت بتروح تجيبه من عند المدرسة ما كانتش العصابة ضحكت عليه وخطفته، يعني انت السبب، يعني يومك اسود. حكومة تقفش واحد من رجالتنا احنا كده ممكن نتقفش. وبعدين ايه المكان اللي انت جايبنا فيه ده؟ المكان ده امان، الحكومة مش هتعرف تجيبنا هنا، ولا انت واجدنا في اي حتة وخلاص ولا ايه؟ لا زعيم، ما تقلقش من المكان اللي احنا قاعدين فيه. دي مدرسة، ومدارس دلوقتي قفلت خلاص عشان العيال امتحنت وكل حاجة خلاص، فاحنا قاعدين في مكان ما حدش هيعرف يقفشنا فيه. ما تقلقش يا زعيم. طب وبعدين هنعمل ايه في الراجل اللي اتقبض عليه ده؟ ممكن يقول لهم على مكاننا ونتقفش احنا. مالك يا زعيم قلقان كده ليه؟ النينجا اللي اتقفش ده لو قال لهم على المكان بتاعنا هو هيقول لهم على المكان اللي احنا كنا قاعدين فيه، واحنا دلوقتي جينا قعدنا في المدرسة دي، فكده مش هيعرفوا يقفشونا. ما تقلقش يا زعيم. طب ماشي، شكلك بتتكلم صح. A few moments later. يعني انت مش ناوي تعترف وتقول لنا فين بقية العصابة؟ صدقنا يا باشا انا ما اعرفش حاجه، انا جبتك المكان اللي هم قاعدين فيه اهو، احنا ما لقيناش حاجه. اعمل لك ايه انا يا باشا؟ انا ما اعرفش حاجه. يعني انت مصمم انك انت تنكر ومش عايز تعترف، صح؟ انا زي ما قلت لك كده يا باشا، انا ما اعرفش حاجه. ده المكان اللي هم كانوا قاعدين فيه، ما اعرفش. شوفهم هم هربوا فين بقى. وبعدين انت ليه مخليه ماسكني كده؟ ما تخليه يسيبني. نعم، اخليه يسيبك عشان تهرب مننا؟ انتوا عصابة واحنا لازم نمسككوا كلكوا. بقول لك يا باشا، السجاير اللي انت بتشربها دي جايبها منين؟ عشان السجاير غليت وانا مش عارف اجيب سجاير الايام دي. انت هتهزر معايا؟ بقول لك يا باشا اخده على السجن. اسجنوا عبال ما نلاقي بقية العصابة ونسجنهم معاهم كمان. تحت امرك يا باشا. انا مش هسكت لحد ما امسك العصابة دي، ولا حتى هطفي السيجارة اللي في بقي دي. العصابة دي هتتمسك على ايدي انا. بقول لك يا فلفله، انت مش خلصت امتحانات بقالك اسبوعين؟ النتيجه بتاعتك لسه ما طلعتش ده كله؟ ما اعرفش يا بابا النتيجة بتاعتي طلعت ولا لسه. طب بقول لك ايه، ما تروح تشوفها في المدرسه، ممكن تكون طلعت. ماشي يا بابا، اروح اشوفها. الولا فلفله راح يجيب النتيجه، هو يا ترى هينجح؟ بس لا، هو كده كده في ابتدائي فهينجح. الولا كراس بقى هو اللي مش هينجح عشان هو في اعدادي، وبعدين اساسا ده في ثالثه اعدادي، هينجح ازاي ده؟ بس لو سقط انا هنفخه. بقول لك يا ابو كراس، ما شفتش فلفله فين؟ ما انا لسه مخليه يروح يجيب النتيجه من المدرسه دلوقتي. ايه خليته يروح المدرسه لوحده؟ هو مش كان مخطوف عشان هو راجع من المدرسه قبل كده؟ العصابه خطفته عشان كان راجع لوحده، وانت تخليه يروح يجيب النتيجه لوحده كده؟ ده انت يومك اسود. يا نهار اسود. انا جيت المدرسه اهو، اروح بقى اجيب النتيجه بتاعتي. احنا هنفضل قاعدين هنا لحد امتى يا زعيم؟ الحكومة عرفت مكان مقرنا القديم وهم قاعدين بيدوروا علينا دلوقتي، فاحنا نفضل قاعدين في المدرسة دي لحد ما نلاقي مقر جديد. ايه ده؟ هي المدرسه فاضيه ليه كده؟ وبعدين ايه ده؟ مين الاتنين اللي واقفين هناك دول؟ يا نهار اسود، دي العصابه اللي كانت خطفاني قبل كده. ايه ده؟ ايه الصوت ده؟ مين اللي هناك ده؟ ايه ده؟ هو مش الواد ده احنا كنا خاطفينه قبل كده؟ روح امسكه بسرعة. ايه ده يا زعيم؟ فين الواد ده؟ ده شافني، ده انا شكلي كده هتخطف تاني. يا ريتني ما كنت جيت عشان اجيب النتيجه. طب وبعدين بقى ابو كراس، الولا فلفله راح يجيب النتيجه ولسه ما رجعش لحد دلوقتي، اعمل ايه انا بقى؟ اهدي يا ام كراس، مالك متعصبه كده ليه؟ زمانه جاي دلوقتي، ما تقلقيش. انت هتقعد تقول لي نفس الكلام اللي قلته لي المره اللي فاتت، وفي الاخر طلع الولا فلفله اتخطف والحكومه هي اللي رجعته؟ طب انا اعمل ايه يعني؟ ايه اللي تعمل ايه؟ روح شوفه في المدرسه، شوفه جاب النتيجه ولا اتخطف ولا حصل له ايه. يا ريتني ما كنت خليته يروح يجيب النتيجه. طب ماشي، هروح ادور لك عليه. سلم نفسك يا زعيم النينجا واطلع من عندك احسن لك. مين ده اللي يسلم نفسه؟ انه معايا رهينة هنا، يعني لو حد فكر يقرب مني هموته. حد يلحقني. طب انا اعمل ايه دلوقتي؟ لو رحت عشان امسكه هيموت الرهينة وانا مش عايزه يموت الرهينة. طب اعمل ايه انا دلوقتي؟ بقول لك يا باشا، اروح احاول امسك العصابه. ازاي؟ طب مش هينفع، ما انت لو رحت تحاول تمسكهم هيموت الرهينة اللي عنده وانا مش عايزه يموت الرهينة. ما تقلقش يا باشا على الرهينه، انا همسك العصابه وهنقذ الرهينه يا باشا، ما تقلقش. طب ماشي، بس اهم حاجة تنقذ الرهينة. تحت امرك يا باشا. A few moments later. يا باشا في ايه في المدرسه يا باشا؟ انتوا واقفين ليه عند المدرسه يا باشا؟ العصابة اللي اسمها عصابة النينجا دي خطفت ابنك وخدته رهينة، بس ما تقلقش، في ضابط هيروح يمسك العصابة دلوقتي وهيرجع لك ابنك، ما تقلقش. انت متاكد يا باشا ان هو هيعرف يرجع فلفله؟ ايه اللي جاب الفلفل في الموضوع؟ انا بقول لك ابنك اتخطف. لا يا باشا، ما هو ابن المخطوف ده اسمه فلفله.
خلاص كده يا باشا، انا قفشت واحد من العصابه، وزعيم العصابه من قبل ما اقفشه موت نفسه، فاحنا كده خلصنا من العصابه يا باشا، وانا رجعت الرهين اهو. كده العصابة دي انتهت. يلا بقى انت خد ابنك وروح روح عشان ابنك رجع اهو. انا مش عارف يا باشا اشكرك ازاي انك رجعت في الفيلا. لا مفيش داعي انك تشكرني، الشرطة في خدمة الشعب. يلا بقى خد ابنك وروحه. A few moments later. رجعت لك في الفيلا اهو. قول لي بقى يا فلفله كنت فين؟ ماما انا ورايح اجيب النتيجه لقيت العصابه اللي كانت خطفاني فخطفوني تاني وكانوا هيموتوني. شفت بقى كان مخطوف ازاي زي ما قلت لك، وانت ما كنتش عايز تروح تدور عليه. مش مهم بقى، المهم ان هو رجع وخلاص العصابه اتقبض عليها. المهم ان فلفله رجع، بس بقول لك ايه، ما شفتش كراسه، اصلك انا بصيت عليه في اوضته ما لقيتهوش. قصدك ايه يعني ما لقيتهوش في اوضته؟ ما اعرفش، بس ممكن يكون اتخطف. ايه اتخطف؟ لا ما هو مش كفايه في الفيلا كان مخطوف، كمان كراسه اتخطف. لا تلاقيه موجود بس احنا مش واخدين بالنا منه، تلاقيه قاعد في حته احنا مش شايفينه. يلا ندور عليه. طب ماشي يا ابو كراس، تعالى ندور على كراس. بقول لك ايه يا فلفله، خليك قاعد هنا عبال ما ندور على اخوك ونشوف راح فين، اتخطف ولا موجود فين ده. ماشي ماشي يا ماما، انا هفضل قاعد هنا ما تقلقيش عليا. انت لا كراس انت فين؟ يو بقى هلاقيه فين الواد ده انا؟ يا كراس انت فين؟ عملت ايه يا ام كراس؟ ما لقيتيش كراس لسه؟ لا انا لسه ما لقيتهوش، انت لقيته؟ انا دورت عليه ما لقيتهوش. طب هنعمل ايه احنا دلوقتي؟ انا مش عارفه ايه ده، يعني فلفله يتخطف ونرجعه دلوقتي كراس هو اللي مخطوف. طب احنا ما هنعمل ايه دلوقتي؟ انا مش عارفه. في ايه اتعصبت ليه كده؟ طب خلاص انا هروح اشوف الضابط اللي رجع لنا في الفيلا لما كان مخطوف وهخليه يدور على كراس هو كمان. خلاص طب ماشي يلا روح شوف الضابط ده، بس عارف الضابط ده لو ما رجعش كراس هعمل فيك ايه؟ هنفخك انت وهو. لا ما تقلقش يا باشا، ما فيش اي فرد من العصابه، احنا قبضنا على العصابه كلها يا باشا، ما تقلقش يا باشا. ماشي سلام يا باشا. بقول لك ايه يا باشا، انا مش الباشا، انت مش واخد بالك ولا الباشا مش موجود دلوقتي؟ عايزه في حاجه؟ طب بقول لك ايه، فاكر يا ابني في الفيلا اللي كان مخطوف وانتوا اللي رجعتوه؟ فاكره، بس ليه هو حصل له حاجه يعني؟ لا ما حصلوش حاجه، بس هو عنده اخ اسمه كراس. ولا كراس ده احنا دورنا عليه في البيت مش لاقيينه، شكله اتخطف هو. دوروا لنا عليه كده عشان احنا مش لاقيينه في البيت. انت مش لاقيه في البيت عشان كده بتقول عليه اتخطف؟ طب ماشي احنا هندور لك عليه، ولو لقيناه نبقى نتصل بيك ما تقلقش. يا جماعه انا عندي سؤال، هي مش اجازه نص السنه دي بتبقى 15 يوم؟ طب انا مخلص امتحانات يوم 24 واحد والدروس تبدا يوم 1 2، حاجه غريبه. خلاص يا ام كراس، انا قلت للظابط اللي رجع لنا في الفيلا يعني لو كراس مخطوف هيرجعوه، ما تقلقيش بقى. بقول لك ايه يا بابا، هي اجازه نص السنه كام يوم؟ ايه ده؟ لا كراس انت هنا من الصبح واحنا اللي مفكرينك اتخطفت. ايه ده في الفيلا؟ مال بابا وماما وقعوا كده ليه؟ هما كانوا مفكرينك مخطوف بس انت هنا.